مرحبا صبايا. من المعروف من الإحصائيات إنه رغم إنه نسب حمول بجنين ذكر هي أكثر من نسب حمول بجنين أنثى، ذلك لأنه النطفة اللي بتحمل الإجريك اللي بينتج عن دخولها إلى البويضة جنين ذكر بتكون أسرع من النطفة الأنثوية إكس. لكن رغم هيك بنلاقي انه بالاخر نسبة ولادات الاجنة الانثوية اكثر من نسبة ولادات الاجنة الذكرية. هالشيء خلى العلماء يفكروا يا ترى شو السبب انه عم بيكون الجنين الذكر اقل مقاومة اثناء الحياة الرحمية. الحقيقة انعملت عدد من الدراسات، من هالدراسات هي تبين انه الجنين الذكر بيكون عرضة للوفيات باول اسبوعين من الحمل. وانعمل دراسات في مراكز الإخصاب وتبين بأنه إذا كانت البويضة المجمدة جنين أنثى فهي أقدر على التعايش وأقدر على المقاومة وأن تصل إلى جنين عيش. مع تمنياتنا بالصحة والسلامة للجميع.